انكم تشتركوا تحت بالقناة، تضغطوا زر ال like وفعلوا زر الاشعارات لحتى بس انا انزل فيديو انتم مباشرة تعرفوا. وبس خليكم هلا مع الفيديو. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. البنت ماشية بقلب كهف. oh no، اي مدري شو مدري شو، ما فهمت الصراحة. البسي هي لانه في شيء فوقها. wow صح. طيب بنرجع بنمشي بقلب الكهف. هلا رح يعطونا خيارين، الخوذة والباب. اخترنا الخوذة وما مشي الحال، فرح نختار هلا الباب. okay، ها دخلت لعالم ثاني. okay okay، قلنا هي اللعبة لا منطق يا جماعة. show me your مدري شو، الشي بالسشوار. wow، وحدة بالسشوار؟ عن جد هاي اللعبة مجنونة يا جماعة. the holy مدري شو، المصباح السحري. يلا اعملي له هيك المصباح السحري. غلط. طيب okay بنختار هلا الحبل بنشوف شو رح يصير، رح تجيبه لعندها. okay بس هيك. طيب okay ها خلصنا المرحلة. okay next. ها صار في حريقة. wow في زومبي ضخم عم يمشي. how I get past this fire، كيف تمرق من هاي الهي طفاية حريق. طبعا مي مو مي، طفاية حريق مشان اذا كان في كهرباء. ها okay do you need a ride، انه بدك توصيلة. تعد بالسيارة ولا تمشي؟ انا برأيي تمشي، ما تعد بالسيارة. okay صح؟ صح. لما بيجي حدا بيتحركش فيكم بيقول لكم بدي توصيلة او بدي مدري شو، اوعكم تعدوا معه بالسيارة، امشوا لحالكم، خذوا طريق وامشوا لحالكم. okay طيب هلا هون في شيء. هي شو صار؟ عملت حالها كاكا. يا جماعة قال مشان الزومبي ما يدعس على الكاكا، عملت حالها كاكا مشان ما يدعس عليها، قام مرق وما دعس عليها، قال يا بيقرف. ياي. طيب نروح على المرحلة يلي بعدها. okay next. ها البنت ماشية لساتها والزومبي لسه ملاحقة. شو بدي how I get this مدري شو، في لافا. بعتقد بهي. wow صح. طيب okay اللعبة لا منطق، لازم دائما نتذكر انه اللعبة لا منطق ابدا. baby مدري شو، شو نعطيك؟ قلت لك لحمة. صح؟ صح. okay حلو، عدينا هي المرحلة، نشوف شو جاينا. ها في هليكوبتر فوق. حبلة؟ شو بده يعملوا لنا؟ حبلة! كيف بدنا نطلع؟ بما انه اللعبة لا منطق تقريبا رح ننادي لهم، رح نفتح على البندرة هيك. okay شو صار؟ شفتوا شو صار يا جماعة؟ okay next. هلا نحن رايحين ماشيين في سور مسكر، كيف بدنا نمرق السور يا ترى؟ بعتقد لا، لا منطق، بناخذ عملة. شو؟ شو صار؟ ما فهمت يا جماعة، اللي فهم يكتب لي تحت. oh no a monster. خذ لك صورة. نقص. شو؟ يا جماعة اللعبة كارثة وحياة الله. اوه أمير جميل. I lost my مدري شو. خي شو هي؟ wow ما فهمت شو صار، بس wow، بس wow يا جماعة. okay next. هلا نحن ماشي، كيف بدنا نمرق هون؟ هي بما انه اللعبة لا منطق. نار. طيب okay. ها لساته هذا بالارض شو عم يساوي؟ I am too مدري شو، what should I do؟ البسي هي. شو صار؟ اوه شو صار؟ free، لا هي بنعمل لها هي. okay شو صار؟ يا والله ما فهمت شو عملت هي. هلا عن جد ما عم بفهم المراحل يا جماعة، إذا قبل كنت أفهم هلا ما عاد أفهم. I have to مدري شو. البسي كرتين مشان تخاف مني بفكرك قوية. ياح! صار يبكي. يوي يا جماعة. okay next. هي ماشية بالشارع هلا كأنه في سينما أو حفلة. It's my ex is here، هذا حبيبها السابق. شو بتعمل شو بتعمل شو بتعمل؟ استني استني، لو انا كنت مكان شو بعمل؟ تنسقي. Hi girl, it's been a long time. قام صارت تبكي، مو طايقة تشوف خلقة حبيبها اللي قبل يا جماعة. يا بتخبى. ما عرفها، فهلا لازم تركب السيارة ويا فكيك مشان هو. هلا نحن ماشيين وهلا رح تشوف حبيبها السابق، تمام؟ Wait, my ex is here. طيب okay شو بدنا نعمل؟ اركبي السيارة، يلا سيارة. طلعت مع رفيقتها، دائما الرفيقة هي المنقذة يا جماعة. طيب okay، thanks for ride، حلو. ها مين هذا؟ مين هذا اللي جاها؟ Take ticket please، قال اعطيني ال ticket. He doesn't look like مدري شو، what should I do؟ شو لازم تعمل؟ ترفسه تعمل مشاكل ولا تعطيه ticket؟ ترفسه تعمل مشاكل وتعطيه ticket. هلا هي طالما اللعبة لا منطق، هو عم يطلب ticket فنحن لازم نعطيه ticket، بس طالما هو ما اللعبة لا منطق معناها بنرفسه. خد! Yes! شفتوا؟ لا تعملوا هذا الشيء يا جماعة. ها okay اجى how lucky، شو يعني؟ قديشني محظوظة، ليش؟ ليش عارف مدري شو؟ خذ هلا ticket. عصب ليش؟ خلص اعطيه الشنطة يعني مثلا. Okay رح تجرب هلا بالشنطة. Okay شو عملت؟ اعطيته شنطة؟ نفخت بالشنطة؟ ها فاتت الحفلة، نفخت بالشنطة وفاتت الحفلة، ما استخدمت ال ticket اللي اصلا هي لازم تبينه لما بتفوت على الحفلة، نفخت بالشنطة. جنان وحياة الله يا جماعة. Okay next، هي لساتها بالحفلة. فايتة لتشتري ثياب. Wow look it's like cool, which should I wear؟ اي وحدة لازم البس؟ ها حفلة وجيتارة، يعني مو رياضة، بعتقد هي صح؟ لا تقولي لي في مشكلة. لا رجعنا هلا نحن لساتنا بنفس المكان وفايتين. طيب رح اختار اللبس الثاني وشوف شو رح يصير طالما ذوقي ما عجبهم يعني، عرفتوا؟ Okay يلا لبست. Okay اجى هذا شو؟ Stage is this way مدري شو. الا من هون الطريق، يخرب بيتها شو نصابة. Okay اجت تمكيجها. She wants to do makeup. اي وحدة تعمل make up؟ بعتقد هذا طالما لبسها هيك بيلبق، صح؟ صح؟ Yes صح يا جماعة. All done, you look fab مدري شو fab fab. هلا نعزف، حلو. You're pure enough and follow me. شو بدنا نعمل؟ نغني ولا نعزف؟ ايه انا برأيي نعزف، صح؟ لا انا تايهة بالاختيارات يا جماعة. طيب next. Okay هي طالعة هلا من الحفلة. This is مدري شو best. Okay حطيه محله. هذا تغني صح؟ بس هي كان لازم تعزف ولا تغني؟ Wow تغني، حلو، غني غني نار. Okay شو نعمل هلا؟ ترقص، صح؟ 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 Wow غلط، كان لازم تغني. You aren't supposed not be here، ما لازم تكوني هون. حقير هذا، هدول الناس محبطين للقدرات يا جماعة. طيب يلا غني. لالي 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 لالي. هي عرفتوا شو الفكرة؟ طيب okay حلو. How you can how play guitar? Quick what will do مدري شو. هيك we should. ما بعتقد انا اللي تحت كان لازم تعمل. لا كان لازم تعمل من تحت، تمسك الجيتارة. Okay لكان بنجرب نمسكه من تحت. شو؟ عم تكسر الجيتار على المسرح بيقعد فن؟ لا مجانين هدول، لا عن جد مجانين. ها okay it was like a dream مدري شو. ها كثير انبسطت بالحفلة الحجة. Okay stop, how did you manage مدري شو. حبلة، اوه ربطته. طيب okay okay ربطته. اجى واحد الثاني، شو بدنا نعمل فيه؟ شو بدنا نعمل فيه؟ شو بدنا نعمل فيه الثاني؟ هلا بيمسكها. هلا بيمسكها، كان لازم نستخدم الثاني. Okay لكن بنستخدم هلا العلبة. Wow حطت حالها بالعلبة، هلا بتمرق. صح؟ نار، يلا روحي سريع لنشوف شو عندنا مصيبة جاية هي. Okay fans are looking، البسي طبعا تخبي. جوا الفانزات، بس والله شعور حلو يجوا الفانزات، ليش هي ما بدها؟ يخرب بيتها شو هبلة. Okay لكن بنفوت على حمام البنات هلا بنجرب. ها هيك ما شافوها. طيب okay. بدلت لبسها. Okay حلو مرق حلو. Okay next ماشية هي بمتحف. اوه يعني ديناصور وضوء يطفي ويشعل، غليظة بتخوف. هاد شو عم يعمل بالمتحف؟ He looks like cold مدري شو. بده يعمل نارة، شغلي له هي. عم يحاول يعمل نارة. اوه ساعدتها، حلو حلو. طيب okay okay. oh my God شو هذا الكائن؟ What should I do؟ شو بدك تعملي؟ لفي بورق. غلط! اختياراتي على طول غلط يا جماعة، أنا ما لازم ألعب على الحظ أبدا أبدا. okay يا جماعة رح أجرب الكمامة شوف شو رح يصير. ها مرقتها لأنه ما عرفت إنه هي بشرية. أمير حلو، can I help؟ Can you help me؟ مدري شو ما فهمت. أعطيه شحاطتك. اوه غلط كان الصراحة. طيب okay but I like it مدري شو. طيب يا جماعة رح نختار له الحصان. okay شو صار؟ اجى الحصان تبعه وهو قدر يركب عليه. okay هو كان عم يسأل شكله على الحصان تبعه. طيب ماشي. okay طيب يا جماعة رح نستخدم هي لكن. ووو حلو مرقنا، ما بعرف شو صار بس okay ماشي مرقنا يعني احنا. okay فايتين شكلنا على مكان مثل جاليري صح؟ She looks like مدري شو. البسي هي صح؟ صح؟ صح! ياي شو صار يا جماعة؟ okay تبع المصر الفراعنة او شي شغلة. What should I do؟ شو لازم ساوي؟ حطي له هي لأنه قديمة صح؟ صح؟ wow صح! ياي يا جماعة عن جد لأنه قديمة لحالي ممكن يرقص عليها. طيب نروح للي بعده. okay next هي ماشية بمكان. What he is looking at؟ على شو عم يتطلع؟ أكيد على التفاحة؟ أكيد على التفاحة صح؟ صح؟ صح! okay okay. طيب هدول العلماء، هذا اللي وقع على راسه تفاحة جلطنا فيها، وهذا تبع الهي ذهب. لا غلط. طيب نستخدم هي القصبات. okay شو صار؟ صح! طيب كيف على الاختراع اللي نحن قدمنا له اياه يا جماعة. وهذا شو يعني السرعة ما سرعة، فيزياء وما فيزياء. ايوه إيه صاروخ صح؟ wow بهدلنا الزلمة يا جماعة. طيب طيب okay لكن رح نختار الدراجة. حلو حل عنا. okay الدراجة مشي حالها صح؟ كيف عليها. نحن شكلنا عم نحل مشاكل العلماء كلهم يا جماعة. طيب okay يا جماعة هي ماشية بقلب مدينة اجاها الشرطة، يا شو تساوي؟ تدعس على الشرطة؟ لا تستسلم. شو صار؟ كبوا عليها مي. شو هالسيارات الشرطة هي الصغيرة يا جماعة؟ okay بنرجع نحن ماشيين بالمدينة ومدري ليه نحن عمالقة وعنا سيارة شرطة. okay دعسي على الشرطة. شو صار؟ هربت؟ انا كنت بدي تدعس عليهم هون. سي طيارات، شو بدنا نعمل بالطيارات؟ فلفل. حريهم نار. طيب okay. اجانا رجل آلي. حلو، شو بدنا نعمل لرجل آلي؟ نلبس البيت على راسه ولا نصفر؟ بعتقد نصفر بيخرب. صح شو صار؟ صح؟ والله ما فهمت شو صار. طيب okay يا جماعة يلي بعده ماشي لساتها. okay next. طيب يا جماعة هيك بتكون خلصت لعبتنا لليوم، بتمنى تكونوا استمتعتوا بهي اللعبة. أنا الصراحة حبيتها للعبة، هي غريبة وما كتير مفهومة وضد المنطق، فحلوة اللعبة.